السلام عليكم البنات وصحاباتي الغزالات، اش كتعاودوا؟ ما نساوش الميمات ديالنا، صحيحتكم مزيان. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم كاملين في احسن الاحوال. واول حاجة نفتتح بها الفيديو ديالنا هي اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كما كتشوفوا في الصورة اختي شاركت معكم هاد القنطرة هذه، بديت بها الفيديو هي الاولى. الوجهة ان شاء الله غنمشي اختي، واحد السفيره جاتني على غفلة ما معولاش عليها، ما كانتش في ال programme. الوجهة ان شاء الله الافران. كاملين بغينا نشوفوا الثلج لنا للوليدات، قلنا علاش لا اللي ما نمشيوش نشوفوا واش كاين ولا ما كاينش. كاين راه حنا غنستمتعوا به، ما كانش المهم راه المهم هو المشاركة. ان شاء الله باذن الله غنشارك معكم كاع اللحظات اللي غادي ندوزوها في هذه المدينة هذه الجميلة. كما كتشوفوا الطريق ديالها غزاله، الجبال اختي والطبيعة، وهذا الشيء انا تيعجبني بزاف. تبارك الله المغرب ديالنا اي مدينة مشينا لها الا وكنلقاو الطريق ديالو الطريق كتسطي يعني بهاد المناظر، والحمد لله صبات الشتيوه هذه بدات كتبان لنا الطبيعة وكتبدا لنا الخضوره. كما كتشوفوا راه ان شاء الله باذن الله غادي ندوزو غير على مولاي يعقوب وغنطلعوا، لانه هو جا في الطريق كما كتشوفوا في ال panneau وسط مولاي يعقوب، يعني غير غندوزو عليه وغادي نطلعوا باذن الله باش نستافدوا شي شوية. déjà شاركت معكم، راه كاين فيديو على القناة déjà هبطنا لمولاي يعقوب، ولكن هذه المرة هذه ما غاديش نجلسوا فيه لان تابعنا طريق الافران، وكما كتعرفوا ضيق الوقت، يعني ماشي عطله ولا هذه، يعني الدراري قاريين، يعني ما عندناش الوقت. قلت علاش لا واخا غير نهير، المهم نضربوا غير تصويرات ونطلعوا في حالنا، يعني باش ما يدرككش الوقت. هاد المناطق هادو واخا هكاك ما كتبغيش مده طويلة، يعني نهار يومين يعني كافيه باش تساريها كاملة. فاس، سيدي حرازم، مولاي يعقوب، افران، يعني راه كافيين. واخا تكون العطلة يعني ما كتبغيش تبقاي فيهم مده طويلة. هادشي اللي كاين البنات. السلام عليكم البنات، شوفوا معايا اختي حنا راه في افران، تنصور لكم دابا شوية ديال الثلج هو بدا كيبان لينا. نشارك معكم هاد اللحظات اختي، شوفوا اختي استمتعوا معايا، عيشوا الحياة اختي. الثلج ما جبناش السبت والحد فاش كانت العطلة وجينا ليه السيمانة. هات اختي مازال غنوريكم، شوفوا تبارك الله راه باقي الثلج. الله يا اختي الله، لا تشوف الثلج صافي تنهبل. شوف اختي معايا ها هو على جنب الطريق، حنا يلاه الدخلة ديال افران من اللور ماشي على المدينة. شوف اختي، شوفوا في الارض هو الثلج مازال. الناس اللي بغات تهبط تشوف الثلج هبطي اختي، هبطي الدراري غير مهير. ايوا هانتوما معايا فما يبان لي الثلج غنصورو معاكم. تشوفوا المناظر كيفاش دايرة في افران. ها انتم اختي الثلج ها هو باقي الثلج، اللي عشاق الثلج اختي بحالي يجيو يديروا التصويرات يهبطوا الدراري. اختي ما نقولش لكم الدنيا كي دايرة، غزاله غزاله غزاله. ها انتم اختي قلت لكم هذا الفيديو قصير شاركوا معاكم، نزومي لكم على كاع اللي بعيد هي. ها انتم اختي الدنيا كي دايرة، ها انتم اختي. ايوا دابا معلك اختي توجدي واحد الخريجه الافران. يلا اختي بيناتنا الفيديوهات كاين ما يتشاف. نشوف اختي الثلج كي باقي في افران. ها انتم عشاق الثلج، جيو اختي تسارا وشوفوا، شوفوا تبارك الله باقا الخيرات سيدي ربي. انتم الدراري ولادي كيلعبوا، انتم تتشوفوا المناظر هنا خلابة. ها يا الصغير. وهنا اختي راه عين فيطال كاين الثلج كتير بزاف، ما قدرناش ننزلو، بقينا كنصوروا غير من الطوموبيل. الحمد لله استمتعنا ولعبوا الوليدات وكل شيء كان فرحان. اللهم ادمها نعمه واحفظها يا رب من الزوال. الحمد لله. شوفوا تبارك الله سبحان الله في هذه المنطقة الثلج كتير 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 وخا ضربه الشمس. يلا البنات خليت لكم الراحة والى فيديوهات قادمة بحول الله.